Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc, رجعنا بواحد لا فيديو جديدة وهاد لا فيديو هادي غيكون فيها ان كور دو ليكسيك، يعني واحد لو كور اللي متعلق بواحد الكلمات ديال واحد الموضوع معين. كيف ما كتعرفوا بان لو تيم ديال الدورة الثانية يعني الموضوع ديالها هو لو ريسي بوليسيي. كنا ديجا درنا واحد لا فيديو شرحنا فيها لا ديفينيسيون ديال لا نوفيل بوليسيير، شفنا سي كاركتيرستيك، قلنا باش كنعرفوا اون نوفيل بوليسيير سي اون نوفيل كي كومونس بار ان كريم، يعني اون فوا تقرا واحد لا نوفيل وتلقى فيها واحد الجريمه دونك il s'agit d'un récit policier. شفنا لي كاركتيرستيك ديالو، شفنا لي زيتاب الى غير ذلك. دابا انا كنقرا واحد لو ريسي بوليسيي اولا بغيت نكتب ان ريسي بوليسيي، غنكون محتاج لان ليكسيك، غنحتاج لان فوكابولير، غنحتاج الكلمات حيتاش هادو دي تيرم سبيسيفيك يعني عندهم علاقه بواحد الموضوع معين ديال الاجرام. دونك نتوما ما غيكونش عندكم واحد الباجاج كبير في هذا السياق هذا، الوغ خصك ضروري تكتسب اولا ضروري يكون عندكم واحد لو كور ديال ليكسيك اللي فيه تكتسب يعني لي ديفيرون مو اللي كنقدروا نستعملوهم اولا نقدروا نلقاوهم في ان ريسي بوليسيي. Comme vous voyez ici dans le tableau, déjà عندنا des termes عندهم علاقه بلو جونر بوليسيي، كلاسيناهم على حساب la signification de chaque mot. Donc في هاد لا كولون الاولى عندنا ceux qui commettent، يعني في هاد لا كولون الاولى ولا كولون الثانيه nous avons des personnes، يعني الانواع ديال الاشخاص اللي يقدروا يكونوا في ان ريسي بوليسيي. d'abord il y a des personnes qui commettent le crime. commettre c'est le verbe commettre، c'est le verbe faire، يعني الاشخاص اللي قاموا ولا ارتكبوا. لو فيرب كوميتر هو ارتكاب، يعني شكون هما لي بيرسون اللي كيقدروا يرتكبوا واحد الجريمه معينه. شنو هما الالقاب ولا شنو هما الاسماء اللي كنقدروا نسميوهم؟ دابور نقدر نلقى هذا لو مو كريمينال ولا لو مو مالفيتور، تقريبا عندهم نفس المعنى. ملي كنقولوا ان كريمينال ولا ان مالفيتور هو une personne qui a commis un crime، يعني هو شخص دار واحد الجريمه، تقدر تكون قتل، تقدر تكون سرقه، تقدر تكون اختطاف، يعني سي اون جينيرال. ان كريمينال ان مالفيتور سو سون دو سينونيم. فاش كنقول ان مورتريي راه قاتل هذاك، يعني ما يمكنش يكون سرق. ملي كنقولوا ان فولور يعني هذاك راه سارق، يعني يكون دار سرقه. ولكن فاش كنقولوا كريمينال مالفيتور سي اون جينيرال، يعني هو واحد الشخص قام بواحد الجنحه ولا بواحد الجريمه معينه. لو سوسبي هو واحد الشخص اللي ديجا حنا عندنا لو دوت فيه، يعني عندنا واحد الشك فيه. يعني ملي كنقولوا لو سوسبي يعني سي لا بيرسون كي ا كومي لو كريم ا 50%، يعني واحد الشخص اللي شاكين انه يقدر يكون دار هذه الجريمه، كنقولوا بالعربيه المشتبه فيه. Le meurtrier, c'est la personne qui a commis un crime de meurtre. Le meurtre هو القتل. Donc le meurtrier جايه منها، دونك هو القاتل، يعني الجريمه اللي كتكون هنا ديال لو meurtre ديال القتل. L'inculpé le synonyme de l'accusé. accusé في المحكمه مثلا كيكونوا اشخاص كيتم الاستجواب ديالهم والاستفسار ديالهم الى غير ذلك في المحكمه، كيتسموا متهمين. دونك ملي كنقولوا لانكولبي ولا لاكوزي هو المتهم. كتلاحظوا بان هاد الاشخاص هادو عندهم لا ميم ديفينيسيون، ce sont des personnes qui commettent un crime. دونك وكل واحد تقريبا ولا ديفينيسيون ديالو اولا عنده واحد الاختلاف على الاخر. سو كي انكيت دابا في المقابل عندنا اشخاص اللي كيقوموا بالتحريات، اللي كيقوموا بلونكيت. شكون هما؟ نقدروا نلقاو ان انكيتور، ان بوليسيي، اون ديتيكتيف، ان جوندارم، ان انسبكتور. دونك لونكيتور سي لا بيرسون كي اي شارجي دو لونكيت، دونك هو الشخص اللي كيكون مكلف بالتحقيق. لو بوليسيي فوالا يقدروا يكونوا رجال شرطه. ديتيكتيف هو الشرطه السريه، هما لي ديتيكتيف. جوندارم لي بوليسي كنقدروا نلقاوهم في لو ميليو اوربان يعني في العالم الحضري، ولي جوندارم كنقدروا نلقاوهم في لو ميليو رورال يعني في العالم القروي. لانسبكتور سي لا بيرسون كي شارجي دو لونكيت، يعني هو الشخص اللي غيكون مكلف بالقضيه الى غير ذلك، هو اللي خصو في الاخر يلقى لا سوليوشن دو بروبليم، هو اللي خصو يلقى نورمالمون لو كريمينال، لا بيرسون كي ا كومي لو كريم. هنا عندنا دو غراند كولون،
عندنا اكسيون دو كريمينال، شنو هما الاحداث اللي كيقدر يقوم بها ولا الافعال اللي يقدروا يقوموا بها هاد الاشخاص الاولين. وشنو هما لي زاكسيون دو لونكيتور، شنو هما عاوتاني الاحداث اولا الاشغال اولا الامور اللي يقدروا يديروها لي زونكيتور، يعني لي بيرسون اللي كيكونوا مكلفين بالقضيه اولا بالتحقيق. نبداو بلي زاكسيون دو كريمينال. دونك عندنا دي نون عندنا دي فيرب، عندنا اسماء وعندنا دي فيرب. دونك بور لي نون nous avons crime، ملي كنقولوا كريم جريمه، ان ديلي، ان ديلي لو سينونيم، يعني سي اون جينيرال لو كريم يقدر يكون un vol, un meurtre, une attaque à main armée, un rapt, etc. Assassinat, meurtre. Donc assassinat, meurtre, homicide عندهم le même sens، هو جريمة ديال القتل. ملي كنقولوا assassinat ولا meurtre ولا homicide نورمالمون هو نوع من الانواع ديال الجرائم، نقدروا نقولوا اون عرب هو القتل. ماساكر، ملي كنقولوا ماساكر هي مذبحه اولا مجزره، يعني حتى هي من انواع الجرائم. Pour les verbes, nous avons le verbe tuer, le verbe assassiner, le verbe trucider. Ce sont trois synonymes. Mais quand une personne a tué quelqu'un, a assassiné quelqu'un, a trucidé quelqu'un, يعني يقتلوا. Massacrer هو le verbe ديال massacre، يعني يذبح. Étrangler هو واحد الطريقة كيستعملوها لي كريمينال pour tuer une personne. بالعربية كنقولوا هو الخنق، يعني بحال مثلا كتفرجوا في دي فيلم كيبان لك واحد الشخص يعني ما استعملش واحد السلاح معين، بوتيت استعمل غير واحد المخده ولا شي حاجه باش يديرها في الوجه ديال الضحيه وكيبقى شادها واحد المده زمنيه. الضحيه كيفقد لا ريسبيراسيون التنفس ديالو وكيموت بهذه الطريقه هذه. دونك كنسميو هذا لو فيرب سي étrangler. Pour les actions de l'enquêteur, les actions de l'enquêteur هما دوك الامور اللي كيديروها رجال تحقيق ولا رجال الشرطه الى غير ذلك. نبداو بلي فيرب شيرشي، دونك كيكونوا كيبحثوا، دونك كيديروا عمليه البحث يعني على اي حاجه تقدر توصل لهم المجرم. انكارسيري، انكارسيري هو الاعتقال، يعني في الوقيته فاش كيلقاو شي امور وصلاتهم لواحد شخص معين كيقدروا يمشيو يعتقلوه باش يوقفوه. انتيروجي كيقدروا يديوه للكوميساريه باش يديروا له لانتيروغاتوار اللي هو استنطاق ولا استجواب، يعني كيطرحوا عليه دي كيسيون هو خصو يجاوب. بروفي، دونك شنو خصهم يديروا هاد رجال التحقيق؟ دونك يبرهنوا ولا يستدلوا، يقلبوا لنا على الدلائل اولا يعني كيبقاو يقلبوا على الدلائل باش يوصلوا للجاني. اغيتي هي اخر مرحله هو التوقيف، يعني ملي كنقولوا مثلا لا بوليس اغيتي فلان يعني البوليس راه قدروا يوقفوا شخص معين يعني يشدوه. لا ريشيرش هو لو نون ديال شيرشي البحث. انكارسيراسيون نورمالمون هو لو نون ديال انكارسيري يعني اعتقال. انتيروغاتوار هو استنطاق ولا استجواب، سي لو نون دو فيرب انتيروجي. بروفي اولا بروف، اون بروف يعني هو دليل او الاستدلال او برهان الى غير ذلك، سي لو نون دو بروفي. ارستاسيون هو توقيف، دونك سي لو نون دو فيرب اريتي. Maintenant on va voir les éléments de l'enquête، يعني باش هاد الناس هادو يديروا لونكيت كيعتمدوا على بزاف ديال الامور اللي كيقدروا يستندوا عليها باش يوصلوا للحل ديال اللغز ديال القضيه. دونك انديس كيبقاو يقلبوا على دي زانديس، مؤشرات. ملي كنقولوا دي زانديس يعني ملي كيدخل مثلا ان كوميسار لو ليو دو كريم يعني المكان الجريمه كيقدر يبقى يقلب مثلا على لي تراس ديال لي شوفو، كيقدروا مثلا يقلبوا على اون بال مثلا قرطاسه مثلا لاغم داك السلاح يقدر مثلا يخليه لو كريمينال، مثلا يقدر يكون لو كريمينال نسى مثلا البورتموني ديالو، نسى فيهم مثلا لي بابي الوراق ديالو لا كارت ناسيونال اكسيتيرا. دونك هادو كيتسموا دي زانديس. لو تيموان هو اون بيرسون، هو شاهد وكنسميو تيموان اوكولير، هو شاهد عيان. دونك سي لا بيرسون كي ا فيو سو كي سي باسي، هو الشخص اللي شاف شنو وقع وكيمشي يستدلي بهاد الامور ديالو عند رجال الشرطه، وبالشهاده ديالو كيقدر يفاسيليتي لهم لاطاش ويقدروا يلقاو لو كريمينال افيك فاسيليتي. امبرانت هي بصمه،
يعني ملي كنقول empreinte digitale هما البصمات ديال اليد هما لي traces donc empreinte c'est une trace. arme هو سلاح ملي كنقولوا arme يقدر يكون ان كوتو يعني موس يقدر يكون فوزيل بندقيه يقدر يكون باغ اكزومبل ان بيستولي فردي الى غير ذلك ملي كنقولوا l'arme يعني بصفه عامه السلاح. موبيل هو en arabe هو الدافع يعني en français c'est la raison du crime يعني موبيل du crime يعني شنو هو الدافع اللي خلى هاد لو كريمينال يقتل الضحيه ديالو يعني شنو هو السبب اللي خلاه انه يرتكب هاد الجريمه سي لو موبيل du crime. Donc maintenant on va passer pour faire un exercice. Alors باش نزيدو نفهمو هاد لو كور مزيان on va faire maintenant un exercice d'application اللي غادي نشوفو فيه des termes جداد avec leur définition. Donc كيف ما كتلاحظوا هنا في هذا الطابلو عندنا لا بارتي A فيها des termes relatifs au genre policier. B nous avons leur définition التعريف ديالهم وغادي نديروا لا كوريسبوندونس بيناتهم باش نلقاو كل terme ولا définition ديالو. Donc empreinte digitale. Empreinte digitale هما البصمات ديال اليد. دونك غنقلب على لا ديفينيسيون. قبل خصكم ديروا لا بوز لهاد لا فيديو هادي تخدموا يعني ليكزارسيس وعاد من بعد تشوفوا الكوريكسيون ديالو باش تستافدوا. دونك ملي كنقول امبرانت ديجيتال هما البصمات اليدويه يعني هما دوك لي تراس اللي كيخليوهم لي دوا الاصابع ديال اليد. دونك الا قريتوا لي ديفينيسيون هنا غتبان لكم هنا تراس دي دوا ليسي سور ان اوبجي ولا شي حاجه مثلا البواني ديال الباب. هذوك البصمات اللي غادي يبقاو فوق منه كيتسموا دي زامبرانت ديجيتال. بحال دابا في لي تيليفون يعني هاد لي سمارت فون دابا اللي كاينين كتلقى في لي بارامتر واحد لوبسيون ديال امبرانت الا بغيتي تاكتيفيها كاين دي تيليفون اللي كيتحلوا بالبصمه. دونك راه غتلقى مكتوبه امبرانت. عقل على لي زامبرانت ديجيتال هما البصمات اليدويه كيتستعملوا كوم يعني اليمون باش يعني كيسهل لاطاش لي زونكيتور باش يلقاو لو فري كريمينال. دونك تراس دي دوا دونك واحد معجن. لا فيكتيم اون عرب هي الضحيه يعني في كل قصه او في كل ريسي بوليسي كيكون عندنا ان كوبابل اون فيكتيم. لو كوبابل سولوي كي كومي او لا سولوي كي ا كومي لو كريم. وبالنسبه لا فيكتيم سي لا بيرسون كي ا سوبي او لا كي سوبي لو كريم يعني هو الشخص اللي تعرض للجريمه. دونك سي لا ديفينيسيون كا سي لا بيرسون كي سوبي لو كريم هو المتضرر او الشخص اللي تعرض للجريمه. témoin oculaire وشاهد عيان يعني هو الشخص اللي شاف شنو وقع. دونك سي لا بيرسون كي ا vu ce qui s'est passé. donc la définition A le verbe voir témoin oculaire c'est la personne qui a vu. scène du crime périmètre عندها جوج ديال الاسماء اون عرب كنسميوها مسرح الجريمه يعني المكان اللي وقعت فيه الجريمه. دونك سي ان lieu c'est un endroit etc. c'est la définition B lieu où a été trouvée la victime entourée d'une rubalise jaune يعني هو المكان اللي كيلقاو فيه الضحيه وكيكون entouré محاط بواحد السياج بواحد الروباليز جون اللون ديالو اصفر وما كيكون انتردي يدخل له شي واحد صوف لو ميدسان ليجيست و لي زونكيتور اكسيتيرا. دونك نورمالمون 4 افيك بي. لو سوسبي شرحناه في لو كور. لو سوسبي قلنا هو المشتبه فيه. دونك سي لا بيرسون سوبسوني دافوار commis un crime. Donc voilà, c'est la personne soupçonnée d'avoir un crime. Donc هو الشخص المشكوك في امره انه ارتكب جريمه يعني لي سوبسون ولا لي دوت هو الشك يعني كيكون ما متاكدينش منه يقدر يكون هو لو فري كريمينال او لا يقدر ما يكونش هو. 6 انكيت 6 انكيت. انكيت يعني شنو التعريف ديالها؟ ملي كنقولوا انكيت هو التحقيق يعني هو رجال الشرطه كيديروا لونكيت باش يبحثوا على لا بيرسون qui a commis le crime. Voilà, donc c'est la recherche du responsable du méfait. هو البحث عن المسؤول عن الجريمة. Question
posées par la police au suspect. الأسئلة المطروحة من طرف الشرطة على المشتبه فيه دونك يتسمى استجواب ولا استنطاق دونك هو الانتيروغاتوار وشفناه كاين لو فيرب انتيروجي وكاين لو نون ديالو سي لانتيروغاتوار. هاد العملية كيقوموا بها لي زونكيتور. بيرسون كي لو مالفيتور بارفوا كيكون مثلا واحد الشخص هو اللي قام بالجريمه ولكن يعاونوا شي واحد مثلا ماشي هو اللي قتل معاه ولكن يقدر يكون عاونوه بواحد الطريقه معينه هذا كيتسمى الحليف ديالو اون فرونسي سي لو كومبليس لو كومبليس دونك 8 افيك اش cheveux retrouvés sur la scène du crime دونك هذوك المصطلحات ديال الشرطه العلميه والتقنيه ودوك اللي متخصصين في الجرائم اكسيتيرا ملي كيجيو دوك الناس راه كيقلموا على البصمات اليدويه كيقلموا حتى على لي تراس يعني البقايا ديال الشعر انت ما يبانش لك ولكن هما عندهم دي مويان يعني خاصين باش كيقدروا يلقاو وكيمشيو كيديروا لا دي ان ديالو ومن لا دي ان كيقدروا يعرفوا الشخص اللي دار هذه الجريمه وكيقدروا يعرفوا لادغيس ديالو بحكم دابا لا تكنولوجي وكاين لي مويان اكسيتيرا دونك كاين واحد النوع ديال البصمات ديال الشعر cheveux retrouvés sur la scène du crime دونك يتسموا لي traces capillaires donc 9 avec l'adjectif capillaire relatif aux cheveux يعني عنده علاقه بلي شوفو ملي كنقولوا امبرين ديجيتال عندها علاقه بلي دوا يعني البصمات ديال اليد. Moyen qui prouve que le suspect ne se trouvait pas sur les lieux du crime الوسيله ولا العنصر اللي كيبين لرجال الشرطه ان داك الشخص ما كانش كيتواجد في مكان الجريمه كيتسمى سي ان مو تكنيك لاليبي هو الاثبات بالغيبه يعني هو واحد العنصر كيلقاوه يعني رجال الشرطه ان داك الشخص اللي كانوا شاكين فيه انه ديجا هو ما كانش في مكان الجريمه بيتيت كان مسافر بيتيت كان خدام ولا عنده واحد لا جوستيفيكاسيون دونك فوالا كيمشيو كيقلبوا على ان اوتر دونك 10 افيك اف 11 لي زانديس قلنا هما دوك العناصر اللي نورمالمون اللي كتخلي الشرطه انها هي مؤشرات اللي كتخلي ان رجال الشرطه ولا رجال التحقيق انهم يوصلوا للمشتبه فيه دونك هما دي زوبجي روتروفي سور لا سين دو كريم مثلا ملي غادي يدخل داك الكوميسار ويلقى داك لابال داك القرطاسه ولا غيلقى مثلا لي بابي الوراق ديال الشخص اللي قتل طاحوا ليه ولا اون كلي سارو ديالو ولا اي حاجه هذاك لوبجي كيتعتبر كوم انديس من المؤشرات دونك 11 افيك جي et dernièrement 12 portrait robot هو نورمالمون التعريف ديالو راه باين portrait élaboré par la police واحد الصوره كيديروها رجال الشرطه متخصصين en se basant sur la description d'un témoin مثلا واحد الشهيد كيجي كيقول لهم مثلا في الساعه الفلانيه راه بان لي واحد الشخص راه هو اللي سرق ولا هو اللي قتل راه هذا كيقولوا له كيفاش داير هذا الشخص هذا واش طويل واش قصير واش غليظ واش عنده اللحيه واش عنده موستاج شعرو اكسيتيرا لون عينيه الى غير ذلك دونك البوليس كيستندوا على دوك الاوصاف اللي كيعطيهم لو تيموان وكيرسموا واحد البورتري وكيتسمى في هذا لو دومين هذا لو بورتري روبو يعني هذا البورتري كيصايبوه لي بوليسيي وشكون اللي كيكون كيعاونهم سي لو تيموان اوكولير يعني الشاهد اللي شاف هذا الشخص هذا دونك وصلنا لا فان ديال هاد لا فيديو كيف ما كتعرفوا بان الدرس هذا مهم بزاف خصوصا في الدوره الثانيه غيعاونكم في لا كومبريونسيون دو تيكست يعني باش تفهموا النص مزيان اي دوزيامون غادي تعرفوا حتى دي تيرم اللي تقدروا تستعملوهم في لا برودكسيون اكريت ديالكم دونك كنتمنىكم انكم تبارطاجيو هاد لا فيديو يعني او ماكسيموم مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده نتلاقاو ان شاء الله في دي فيديو جداد ان شاء الله prenez soin de vous et à très bientôt